مبروك يا العنابي الفوز بالكاس، وهارد لك يا الأردني على الخسارة. الكل قدم مستوى يرفع الراس، ونعمكم تستاهلون العبارة. كسرتوا الحاجز وحطمتوا الياس، واخرجتوا الكوري وإيران جاره. فرحة صغيرة واحتفالات لا باس، فوز العرب مكسب يزيد البشارة. الفوز والفرحة الكبيرة مع الناس، متى تحقق حلم طال انتظاره. حلم انتظار القدس في القلب والراس، وفوز غزة مرحلة لانتصاره. ما أظن فيكم يا العرب مات الإحساس، ولا أعتقد كله ينغير مساره. إلا منقفك الحيد في وجه الانجاس، ونكسر المحتل في عقر داره. بكرة عروبتنا تصابح في الفلاس، ونصير أمة فاشلة مستعارة. من باع جاره باقي يوم ينداس، وينحني ويعيش ذل انكساره. يا غزة العربان في حضرة الكاس، الكل مشغولين داخل مداره. يا غزة العزة معك خالق الناس، وكل متفرق يلاقي حصاره. وسلامتكم.